العماليق أعداء اليهود الأزليين، أول الشعوب التي تحدثت العربية، من أقدم وأكبر الأمم التي سكنت الجزيرة العربية. خرج من بينهم ملوك ذو شأن عظيم، ونجحوا بإقامة مجتمعات اقتصادية مزدهرة حتى أصبحوا من الأثرياء. لكن لماذا يكرههم الإسرائيليون؟ ولماذا شبههم نتنياهو بأهل غزة؟ بعد أيام من إعلان إسرائيل الحرب على غزة، خرج نتنياهو في خطاب شديد اللهجة، واستحضر نصا دينيا وهو يخاطب جنوده، وقال لهم: عليكم أن تتذكروا ما فعله العماليق بكم، مؤكدا أن جيشه وجنوده جزءا من إرث جيش يوشع بن نون الذي قاتل العماليق. فمن هم العماليق؟ وماذا فعلوا باليهود بحسب العقيدة اليهودية؟ وما حدث قبل آلاف السنين بالعماليق ينتظر اليوم أهل غزة، فما الذي حدث؟ قبل أن نخبركم بتفاصيل ما حدث وسيحدث، لا تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس. يقول المؤرخ ابن الكلبي أن أول من تكلم العربية هو عمليق بن لاوذ بن سام بن نوح، واسمه كان عريبا، وقالت العرب في أمثالها القديمة: من يطع عريبا يمسي غريبا، وذلك لأنه تسبب بطردهم من بابل حيث تحدثوا العربية. اختلف المؤرخون في أصل كلمة عماليق، فمنهم من أرجعها إلى ضخامة أجسام هذه الشعوب، وآخرون قالوا أن أصلها يعود إلى اسم قبيلة عربية سكنت في العقبة. كان البابليون يسمونها بماليق أو مالوق، فجاء اليهود وأضافوا إليها كلمة عم، والتي تعني الأمة أو الشعب، وبهذا الشكل تكونت كلمة عماليق. كان العماليق يطلقون أسماءهم على المناطق التي كانوا ينزلون فيها، أشهرها مدينة آيلا التي نسبت إلى آيلا بن هوبر بن عمليق، وهو أول من نزل فيها. ينحدر العماليق من ذرية لاوذ بن إرم، وسكنوا الجزيرة العربية، ثم رحلوا إلى بلاد الرافدين العراق حاليا. وعندما تكاثروا وأصبحوا أعدادا كبيرة، عاد جزء منهم إلى الجزيرة العربية، وتمركزت قبائلهم في البحرين واليمن وعمان. ومن قبائلهم كما ذكر ابن خلدون بنو لف وبنو سعد وبنو مطر وبنو الأزرق وبنو الأرقم وغيرهم الكثير. نجح العماليق بإنشاء مجتمع زراعي ناجح في يثرب التي سكنها بحسب الطبري قبيلة جاسم، وقاموا بتصدير محاصيلهم إلى المناطق المجاورة، ودرت عليهم تجارتهم أموالا طائلة، وجاءت إليهم الأقوام من جميع الأماكن نظرا لازدهار أعمالهم، وكونوا فيما بعد مجتمعا موحدا. العماليق أعداء اليهود. يقدم الكتاب المقدس روايات متناقضة ومختلفة عن أصول العماليق، فمرة يقول إنهم يعودون إلى زمن إبراهيم وأنهم أول الأمم، وذلك حسب ما جاء في سفر التكوين 14، ومرة يصورهم على أنهم عشيرة أدومية تنحدر من أليفاز بن عيسو، وبذلك لا يمكن أن يكونوا بذات القدم الذي جاء في سفر التكوين 14. على أي حال، وبعيدا عن أصولهم وتاريخهم ونشأتهم التي اختلف المؤرخون عليها كثيرا، سنروي لكم قصتهم كما جاءت في العهد القديم وكما يؤمن بها الإسرائيليون. كان الصدام الأول بين اليهود والعماليق خلال فترة التيه، خلال قيادة موسى عليه السلام لبني إسرائيل من مصر نحو أرض كنعان، وفي طريقهم وتحديدا في رفيديم، وبينما كانوا منهكين من التعب الذي أصابهم، ظهر العماليق فجأة في مكان بعيد عن أراضيهم في فلسطين وبلاد الشام وهاجموهم. أمر موسى يوشع بن نون بأن يكون قائدا لبني إسرائيل في المعركة، ثم تسلق موسى عليه السلام تلة مجاورة ليراقب، ونشبت معركة متأرجحة بين الطرفين. ينتصر العماليق كلما خفض موسى ذراعيه، وينتصر الإسرائيليون كلما رفعها، ليقوم كل من هارون وحور بإبقاء يدي موسى مرفوعة.
وينتصر جيش يوشع في نهاية المعركة. وجاء في سفر يشوع أنه عندما قام يشوع باقتحام أرض كنعان أي فلسطين مع جيشه، لم يبقوا أحدا على قيد الحياة من البشر والحيوانات، وعندما انتهوا أحرقوا المدينة بالنار. ويذكر العهد القديم أن بني إسرائيل حاصروا العمالقة في أريحة أكثر من 6 أشهر، وعندما دخلوها قتلوا الآلاف من الرجال والنساء. وفي كتاب صموئيل الفصل 15 يقول صموئيل لشاول: اذهب وهاجم العماليق، دمروا كل ما لهم تماما، لا تعفو عنهم، بل اقتل كل رجل وامرأة، الطفل والرضيع، بقرا وغنما، جملا وحمارا. وهذا بالضبط ما أراد نتنياهو أن يقوله لجنوده في حربهم الدموية التي شنوها وما زالت قائمة على غزة، والتي مات بسببها حتى الآن أكثر من 9000 فلسطيني، معظمهم من النساء والأطفال. نفذ شاول أمر صموئيل وهاجم العماليق على طول الطريق من حويلة إلى شور شرقي مصر، ونجح بإمساك ملكهم أجاج وقتل جميع قومه بالسيف. لم ينجح شاول بتدمير العمالقة نهائيا، وتسبب هروب أجاج منه بفقدانه الملك واستبعاده عن الجيش بأمر من صموئيل. لم تنتهي مواجهات اليهود والعماليق هنا، وأبرز مواجهاتهم المستقبلية ستكون مع داود. وبحسب ما جاء في العهد القديم، قام داود بشن غارات على مدن العمالقة وقتل جميع سكانها. انتقم العمالقة منه بمداهمة وحرق مدينته صقلغ والاستيلاء على ممتلكاته، ليعاود داود ويهاجم معسكر العماليق وينجح في تحرير الأسرى ويقتل جميع العمالقة باستثناء 400 شاب هربوا على الجمال. ولم يرد ذكر آخر للعماليق حتى حكم حزقيا اليهود في القرن الثامن قبل الميلاد، والذي قام بالقضاء على العماليق بشكل كامل. في الوقت الحالي أصبح العماليق يمثلون الشر في التقاليد اليهودية، وباتوا مرادفا لأي تهديد يواجه الوجود اليهودي والعدو النموذجي لهم. فعلى سبيل المثال هامان الذي تم ذكره كشرير قاتل في سفر إستر يدعى الأجاجي، والذي يفسر على أنه من نسل ملك العماليق أجاج. ومن بين الوصايا 613 التي يتبعها اليهود الأرثوذكس تشير 3 وصايا إلى العماليق. أولا، يجب تذكر ما فعله العمالقة باليهود. ثانيا، أن يتذكر اليهود ما فعله العمالقة ببني إسرائيل في البرية. ثالثا وأخيرا، أن يقوم اليهود بقتل العماليق تماما. يقوم اليهود حاليا في كل عام في يوم السبت قبل عيد المساخر بقراءة قسم التوراة في سفر التثنية الذي يروي أحداث العماليق، لتثبيت فكرة القضاء الكامل على كل من يقف أمام خططهم ومشاريعهم الجهنمية.